اهلا بيكم. الايام دي نجم النجوم اللي مسيطر على كل مصر تقريبا، وكلهم بيكتبوا عنه في السوشيال ميديا، هو الجيوب الانفيه. جو صعب، حر رهيب، رطوبه عاليه. الناس في الفتره طبعا ايام التراب بتبقى افظع، بس برضو الايام دي مش مريحه. بس في علاقه، هل في علاقه بين الجيوب الانفيه والشخير؟ يعني الناس مرضى الجيوب الانفيه المزمنين هتلاقيهم بيعانوا بشكل اصعب من الشخير. احنا ثقافتنا وفهمنا للجيوب الانفيه على فكره محدوده. انا حاسس ان الناس مش فاهمها كويس، وتقديرنا للتعامل معها قليل. زي ما انا برضو لسه عند رايي انه الشخير لسه في سنه اولى ثقافه. صحيح احنا فرقنا وفرقت الناس في فهمها الشخير، لكن لسه في ناس كتير بتعتبر بشخر. ايه المشكله؟ هو مش واخد باله. فتيجي تقول له طب انت ضغطك عالي، يقول لك اه. طب انت ما بتنامش كويس وبيحصل لك دوخه وصداع طول اليوم؟ اه. طب بيحصل لك مشاكل كذا كذا هنتكلم عليها النهارده؟ اه. طب الجيوب الانفيه موجوده؟ اه. الله، الموضوع النهارده لازم نفهمه بالتفصيل بقى. النهارده حوار ممتع جدا، وزي ما قلت لكم بين نجمين كبار، جيوب أنفية وشخير. طبعا مفيش أقدر من ضيفي العزيز الذي يبدأ في حواره دائما، وهو المنطقة دي يعني أكيد هيشرحها لنا بشكل تفصيلي ويوضح لنا، ونقلنا بقى يا رب نعدي سنة أولى وننقل سنة تانية ثقافة عشان نفهم أكتر، نستوعب إن الشخير ده مرض خطير. ضيفي العزيز القيمة العلمية المتميزة الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم، صاحب دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، ودكتوراه واستشاري العلاج بالليزر، وزمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، وصاحب زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، والأستاذ الزائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. ضيفي العزيز أهلا بك يا دكتور. اهلا يا دكتور ايمن، منورني الحقيقة. اهلا بيك بنور. النهارده دي أيام النجومية المطلقة لحاجتين، الجيوب الأنفية طبعا، الحر. هل بالمناسبه بقى سؤالي، وانا كنت هسال حضرتك عن الجيوب الانفيه والشخير، بس انا اسال حضرتك هل الشخير بيزيد في فصل الصيف في الحر ولا لا؟ ده السؤال الثاني، بس الاول نربط الجيوب الانفيه بالشخير. طبعا الجيوب الانفيه اليومين دول مع موجه الحر الشديده اللي احنا فيها مشكله كبيره جدا جدا جدا. اما بنيجي نقول كلمه جيوب انفيه فهي جيوب وجوه مرتبطه بالانف. الجيوب الانفيه زي ما قلنا كتير قبل كده هي عباره عن 4 حجرات مغلقه بفتحه، 4 حجرات على اليمين و4 حجرات على الشمال. مكان ايدي ادي 1 2 3 وفوق العين ادي 4. كل واحده فيهم مفتوحه بفتحه صغيره جدا على الانف، وهي دي الحقيقه اللي بتدي الجيب الانفي الميزه المهمه جدا زي ما احنا شايفين قدامنا على الصوره. مش بتدي بقى ميزه، بتدي الخطوره والاهميه ان الجيب الانفي مرتبط بالانف. طبعا الجيب الانفي في حد ذاته حاجه في منتهى الاهميه وفي منتهى الخطوره، لكن كونه بيفتح على الانف بيديله قيمه زياده، لان الانف زي ما احنا بنقول ان احنا انف واذن وحنجره، وانا الحقيقه متعصب للتخصص بتاعي شويه نظرا لاهميته، سواء كان في الاذن كسمع، سواء كان في الانف وهي انا بسميها اكسير الحياه. هي دي مدخل الهواء، الاكسجين. لو حصل فيها اي مشكله الدنيا بتتلخبط تماما. فطبعا في علاقه ما بين الشخير وما بين الجيب الانفي، لان الجيوب الانفيه زي ما قلنا بتفتح على الانف. اي سده في الانف ما فيش منفذ تاني للهواء ودخول الهواء غير الفم. دخول الهواء من الفم فترات طويله نهار وليل بيحرك سقف الحلق واللهاه، ويبتدي يحصل ترهل ويبتدي يحصل الشخير اللي بيتطور بعد كده للخنق. فعلاقه وطيده ما بين الجيوب الانفيه وما بين الشخير. تعالوا نشوف ممكن نسمع الشكوى ازاي. كلمه حد عن مشكلته مع الجيوب الانفيه او مع الشخير هتبقى عامله ازاي. الكلام بتاع الناس مختلف عن كلامنا. تعالوا نسمع مع بعض. أنا اسمي عماد السيد عبد الرحمن، 55 سنة، مريض سكر وضغط. أنا بقالي 6 سنين كنت بعاني من التنفس، وتحس وبعدين كنت بتكلم، كل ما اتكلم مع حد احس ان عندي خنفان او عندي برد وزكام حاجه زي كده. فرحت للدكتور قال لي انت محتاج عمليه. ما حدش حتى قال لي محتاج عمليه، فانا كنت خفت، سبت بقى، مش قلت خفت، بقيت اخد مسكنات وبخاخات وحاجات زي كده. فرحت قعدت ادور على، يعني لما تعبت قوي قعدت ادور على
حد يعمل لي العمليه ويكون واثق فيه. قابلت الدكتور هشام، عملنا كشف عليا، وعملت فحوصات وعملت اشاعات. قال لي انت محتاج عمليه، عندك التهابات في الجيوب الانفيه جامده ومجموعه لحميات، مش لحميه واحده، مجموعه لحميات خلاني ولا باخد نفس ولا اي حاجه ولا واشخر، وعندي صداع، دايما الاقي عندي صداع. فكنت صراحه خايف من موضوع البنج. البنج ده كان عامل لي قلق. لما قعدت معاه كلمني وطمني موضوع البنج، ما تقلقش مفيش حاجه ان شاء الله قدم على. في كام تعبير مهمين قوي، التعبيرات المشهوره. اولا طبعا التخوف من البنج، ده تخوف مصري اصيل، يعني الناس كلها اي عمليه يقول لك انا خايف من البنج، مش عارف ليه بيخافوا من البنج. حاجه تانية انه بدا يبقى فاهم ان كل الاعراض اللي عنده دي كان سببها في الاساس مشكله او منبع اساسي واحد بعد استبعاد الاسباب الاخرى. كان باين جدا في كلامه. كان باين جدا في كلامه لان هو لف. المشكله الجيوب الانفيه هي مشكله مزمنه، ومشكله اللحميات الجيب الانفي عندنا في الجيب الانفي مشكله بايخه جدا. المشكله الجيب الانفي مختفي، ما هوش عامل زي الانف، زي الحلق، زي الودن. بحيث ان انا ابص في الانف الاقي قدامي غضاريف، الاقي قدامي حاجز انفي. الحلق ابص الاقي لوز، الاقي اللسان، الاقي الاسنان. لكن الجيب الانفي شيء مختفي تماما، الى جانب ان اعراضه بتتشابه مع اعراض حاجات كتير جدا. اعراض الجيوب الانفيه ايه؟ صداع، سدة انف، ومخاط. مين فينا بيجي له دور برد؟ ما هو ده اللي انا فكرت بالظبط. فيه. هيفكر في 500,000 في 500,000 حاجه، واسهل حاجه كلمه جيب انفي. لكن انا عشان اشخص كلمه جيب انفي قلنا لازم 3 حاجات اساسيه، ما ينفعش ما نعملش حاجه منهم عشان نقدر نعرف. اصل بص حضرتك، عشان انا اعالج اعمل ايه؟ لازم اشخص. اذا ما كانش التشخيص مظبوط يبقى العلاج مش مظبوط. فهو طبعا لازم الشكوى بتاعته تبقى شكوى محدده جدا عشان نبدا نفحص ونبدا نعمل اشعاعاتنا ونبدا نشوف العلاج هيكون شكله عامل ازاي. ايه الجديد في العلاجات؟ ايه الشيفر ماشين؟ ايه الحاجات الجديده؟ التكنولوجيا في الحقيقه في عالم الانف والاذن والحنجره كانت كريمه وسخيه جدا. تكنولوجيا الحقيقه احنا يعني انا مش عايز اقول احنا حظنا وحش ولا ايه، احنا النهارده نقدر نقول حجره عمليات الانف والاذن بقت مكلفه لدرجه غير طبيعيه. لا ده حظ حلو. حظ حلو. كم الاجهزه اللي احنا بنستخدمها النهارده بقت كتير قوي قوي قوي، وكلها بقت ابديتد يوم عن يوم. يعني احنا كنا طبعا الدايثيرمي ده من الحاجات الاساسيه في اي اوضه عمليات، لكن ابتدى يظهر بعده الراديو فريكونسي، ابتدى يظهر الليزر، ابتدى الكوبليشن. والحقيقه كل الاجهزه تبقى موجوده، كل حته فيها بنشتغل حاجه معينه، سواء جوه الجيب الانفي او سواء في الحلق. لكن الحقيقه الجديد النهارده في عمليات الجيوب الانفيه والشغل بتاعها طبعا الى جانب المناظير والكلام ده كله، النهارده جهاز الشيفر اللي حضرتك قلت عليه. جهاز الشيفر من اسمه هو عباره عن حاجه زي شيفر يعني بيحلق. لا، هو جهاز الشيفر هو جهاز حديث جدا زي اللي هو قدامنا، عباره عن بيبقى فيه كنترول، وبيبقى فيه يد من قدام. اليد دي بتاكل اللحميات، بتاكل الغضروف في منتهى السرعه، في منتهى السلاسه، في منتهى الاكيوريسي يعني الدقه، وبعدين وقت قليل جدا. والاهم من ده كله مفيش نزيف، والاهم من ده كله اللي اول حاجه قلناها بتحافظ على نسيج الجيب الانفي. طيب هو قبل كده كنا بنعمل ايه؟ لو في لحميات قبل كده كنا الجيب الانفي اول حاجه كنا بنعملها كنا بنفتح الجيب الانفي من تحت الشفه، عمليه اسمها كالدولو. كانت من زمان جدا، من 20 سنه ولا حاجه، كنا بنفتح من تحت الشفه وبندخل كحاته. تخيل كنا بنسميها بلايندلي كده، ولا منظار ولا اي حاجه، ندخل نكحت الجيب الانفي اللي فيه. كحت بلايندلي يعني كحت بدون عمياني بدون رؤيه. فكنا بنكحت نشيل بقى لحميات على الانسجه، وممكن نشيل حته من العظم، بنشيل كل حاجه على امل ان المشكله اللي جوه الجيب الانفي تتحل. لكن للاسف مع تقدم العلم والبحوث والابحاث والكلام، اكتشفنا ان زي ما قلنا ان النيزل ميكوزال كليرنس دي، او هي فكره اهميه وظيفه الجدار بتاع الانف
في الحاجات اللي بيفرزها مهمه جدا. فابتدت الامور تعلى شويه، لا بقى يبقى عندنا دلوقتي بدل ما كنا بنشيل بكحات ونشيل كل حاجه، بقينا نجيب حاجه زي الكماشه بنسميها فورسبس، كويس، كروكودايل كده، نمسك بيه الجزء اللحميه ونشيله زي ما بيقولوا واحده واحده. العمليه دي كانت يعني لغايه وقت قريب كانت بتاخد مننا ساعتين، واحنا قاعدين نشيل في حتت لحميات حته حته. النهارده لما جه الشيفر زي ما شفنا، ده الشكل بتاع السن بتاع الشيفر، عباره عن حاجه بتلف بسرعه جدا، حاجه حاده جدا بتلف، فبتاكل اللحميات بطريقه سريعه جدا، فده بيقلل لي الوقت. خلاص، ما بقى العمليه بتاخد ساعتين بقت بتاخد نص ساعه، بدل ما بقى بيبقى فيه نزيف ما بقاش فيه نزيف. او الاهم حاجه بقيت اعرف اشيل جزء صغير جدا من اللحميات قدام عينيا، ما انا شايف بالمنظار، وفي نفس الوقت السرعه والدقه بتاعت هذا الجهاز. الجميل كمان في هذا الجهاز ان هو مش بس بيستخدم في اللحميات، بيستخدم في اي حاجه تاني. يعني الغضروف اللي احنا كنا بنشيل جزء منه برضو باي جهاز تاني، النهارده بقى يشيله بطريقه ادق بكتير جدا. دي شكل اليد بتاعت الجهاز اللي هو الشيفر، كويس. وبيبقى فيه من قدام زي يعني جزء معدن اللي في اخره المكنه اللي بتلف وبتاكل وبتنظف وبتشفط، بتعمل كل حاجه. هو شيفر حرفيا القاشط اللي بيقشط بالظبط. او يعني ده طبعا صور الاجهزه عشان برضو تبقوا عارفين شكل الاجهزه دي عامله ازاي، لان مهم جدا في الثقافه ان انت تبقى فاهم شكل الجهاز. يبقى السؤال كيف بعد ذلك، او حكايه النص الثاني في الحكايه. احنا سمعنا النص الاول، لسه النص الثاني قبل ما نروح، لان احنا هنسيب الناس تسمع النص الثاني يعني. بس انا برضو عايز اسمع النص الثاني واسمع تعليقك قبل ما نختم، لان ده مهم جدا جدا انه الصوره تكتمل. الطب الحديث هو استماع جيد جدا لهيستوري المريض وتنفيذ لتكنولوجيا بانفستيجيشن منضبطه ينتج عنه نتيجه جيده. تعالوا نسمع مع بعض الجزء الثاني من الحكايه. عملت العمليه، بعد العمليه بساعتين انا خرجت ساعتين ونص. بعدها بعد ما خرجت من العمليه بساعتين او ساعه ونص حسيت اني باخد نفسي كويس، يعني مش زي الاول. وكنت خايف من الموضوع برضو اللي كانوا بيقولوا فتيل وحاجات زي كده وبتاع. لا، لما قال لي انا ركبت لك دعامات وبتاع، حتى انا مش حاسس بالدعامات في مناخيري، مش حاسس بيها، كنت ماشي بيها كويس وكل حاجه، مفيش حاجه. روحت بعد العمليه بساعتين ونص، عشت حياتي عادي، مفيش اي مشاكل. حتى نزلت الشغل بعدها بيومين على طول. بعد 10 ايام جيت للدكتور شال لي الدعامات. انا كنت خايف برضه من شيل الدعامات ده، احسب بقى في حاجه جامده للدعامات وبتاع. ما حسيتش حاجه ولا اي حاجه في الدعامه ولا اي حاجه ولا كلمه. بعد ما شلت الدعامه لا، حسيت بقى الدنيا ارتاحت قوي معايا، باخد نفسي. في البيت حتى بقيت ما بشخرش، حتى بسال المدام بعمل صوت، قلت لي لا مفيش حاجه. انت عملت ايه؟ قلت لها لا مفيش حاجه الحمد لله. بقيت اشم الصداع كان دايما مسكني موضوع الصداع ده. دايما كنت حتى ما بحبش اروح عند حد انا عنده عشان صوت الشخير بتاعي، من ضمن الشخير. فالحمد لله رب العالمين بعد العمليه، انا بقالي 15 يوم عامل العمليه بس، ولا الحمد لله ولا في اي حاجه تانية من ناحيه ان التنفس كويس جدا، بشم صداع، ما فيش صداع الحمد لله رب العالمين ولا اي حاجه. انا بنصح ان شاء الله كل اي حد ما يستناش زيي. انا استنيت، قعدت 6 سنين 7 سنين عانيت. لا، اول ما يحس ان في حاجه من ناحيه التنفس او الجيوب الانفيه، لا يعمل عمليه على طول، هيرتاح. او يكشف ويشوف اللي الدكتور هيقول له ايه. اللي هيقول له عليه الدكتور هشام هو اللي يقول له عليه ان شاء الله، وهيرتاح. يعني هيرتاح، ما يخافش. انا كنت خايف، وبعدين انا ناسي لحضرتك ان انا مريض سكر وضغط، فدايما كنت عامل لي قلق السكر والضغط دايما في اي عمليه، بيخوفوه من ناحيه السكر والضغط، ولازم مش عارف الضغط والسكر. لا الحمد لله انا عملت مع الدكتور هشام العمليه ولا كان ضغط، يعني الحمد لله. وحسيت ان الضغط اتظبط شويه، يعني بقيس الضغط لا انا حاسس ان هو اتظبط شويه كمان بعد العمليه والحمد لله. انا انصح اي حد ما يستناش زي بقى 6 سنين و7 سنين، يعمل العمليه ان شاء الله وياخد نفس، ويلاقي الدنيا كويسه حلوه قوي زي الفل معاه ان شاء الله.
قال كلمه اكتر من مره، كلمه انا خايف، وده تقديرا لازم نقدر على فكره كلام الانسان لما يكون خايف، خصوصا لما يكون عنده سكر وضغط. السكر والضغط حقه ان هو يخاف حقيقه يعني. وكل ما انت هتبقى متفهم للكلمه دي ومقدرها كدكتور، كل ما الكلمه دي هتتراقص عند المريض. هي كل ما تحسسه ان انا مقدر كلمه انا خايف، كل ما هو الخوف بتاعه تبص ليه بيتلاشى بيتلاشى بيتلاشى. لو انت لومته على الخوف، الخوف هيزيد. لو انت لومته عليه الخوف هيزيد. انت نورتنا النهارده واسعدتنا بهذا اللقاء الممتع جدا جدا جدا. لكن الكلمه الاخيره ليك انت عشان تختم هذا الحوار المهم. تعليق صغير على الخوف. العيان دايما فعلا كلمه خوف للعيان دي انا ببقى ابريشيتنج جدا، وببقى يعني ريسبكتبل جدا لكل كلمه عيان بيقولها. كلمه الخوف دي لما عيان بيقول لي انا خايف اعمل عمليه، بقول له وانا كمان خايف. بس هو السؤال، الخوف ده هيوصلنا لايه؟ هل الخوف ده هيوصله ان هو يعمل عمليه؟ والخوف بتاعي هيوصلني ان انا اعمل كير عمليه كير بالظبط كده؟ الكير بتاعي ده في قلق، طبعا في قلق، لكن هو اهم حاجه قلق كنترولابل، مسيطر عليه عند العيان وعندي. عشان كده بنوصل احنا الاثنين للي حضرتك سمعته. انت نورتنا النهارده واسعدتنا بهذا الحوار الممتع جدا اللي لا يخلو سماع الناس مختلف، صوتهم مختلف، كلامهم اكيد اقوى نبره من كلامنا. حتى احنا كلامنا، احنا عندنا ان احنا بنتكلم بكلام علمي. المريض بيتكلم، بيقول العلم في وسط كلامه، العلم اللي هو اعراضه في وسط كلامه. يعني هو دقيق عندما يدخل الاكسجين بكميه كويسه جدا، الضغط فعلا بيبدا يتحسن. هو قال جمله هو مش دريان ان هي حقيقيه، الضغط فعلا بيتحسن. ان الشخير لما يختفي صوته الضغط فعلا بيتحسن. فالكلام ده اكيد بنستفيد منه. انا من الناس اللي بتعشق ان انا اسمع عن المرضى، فاكيد النهارده استمتعت بهذا الحوار. نورتنا دكتور هشام، يعني كالعاده بنسعد بهذه الحواريه معك سعاده كبيره جدا. اشكرك يا دكتور. ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري العلاج بالليزر وصاحب دكتوراه واستشاري الانف والاذن والحنجره، وصاحب زماله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. كان ضيفي في واحده من حلقاتنا الراقيه جدا والمنفرده جدا، لانه الشخير لا احد يتحدث عنه في الوطن العربي غير الدكتور. خليكم دايما مع